اطلع لك عمال بالذات، اطلع. لك خير خير، شكو شبيك تصيح؟ لك هذا صدق طلع بالذات وما يستحي. لك غير افتهم شنو الموضوع حبيبي، اهدأ واحكي لي شبيك. لك اخ مستحيل، طلعت الدنيا هالشكل وطلع هالقد كذاب، لك وغدار طلع النوم. شبيك يا معود، شنو الموضوع؟ ظل بالي، ولك احكي لي شكو. بعد ما اقدر ولا اتحمل، لازم امسح البوبجي من هاي النماذج. ولك ليش تمسحها حبيبي؟ شكو شنو اللي صاير؟ بس فهمني. مو بس كذاب، لك طلع يلعب بذيله وتاكدت من هالشي. هسه يا حبيبي الولد خوش ولد والناس تحمد بيه واخلاقه حلوة، شلون عرفته كذاب؟ ولك انت اكدت ولا تقول لي شلون. شلون بالله تاكدت كذاب؟ لك هسه انت ويانا علينا؟ لا بابا وياك والله وياك، صدق كذب. خلاص لا تقول لي خوش ولد، دا اقول لك طلع غدار وانا متاكد منه، اقول لك متاكد تقول ايه متاكد. بس فهمني شلون متاكد انت؟ يعني شفته بعيونك كذاب وغدار لو شلون؟ لا ما شفته. لا عاد شلون تقول اني متاكد؟ لك متاكد، لا تعاندني. هسه يا حبيبي يا عيني استهدي بالرحمن وفهمني شلون متاكد، غيرك وفد سبب معين؟ لك كان كنت بالحاويات وعندي كار وقلت له ديسكو 8 واقول له وين انت؟ يقول لي والله انا بال school، وهسه صدقت انه انا متاكد؟ لا لا يا معود، يجوز صدق بال school. لك بدك تكذبني انت؟ لا اقصد يجوز رايح لل school وانت ما شفته. لا راح لل school وانا متاكد. وانت ايش مدريك ما رايح لل school؟ انا متاكد كان رايح لل school وطلع كذاب. انه فوقاها تقول له الولد كذاب وانت ما تدري بيه، ليش هيك ليش؟ دا اقول لك والله كان بال school ورايح على بنيه اذا انطيه ال scope، ترضاها انت؟ استغفر الله يا ربي يا ابويا، يجوز رايح يلوت ويجيك، ايش مدريك انت رايح على بنيه؟ زين بالله فهمني، ايش مدريك انت رايح عليها؟ يلا قل لي اقنعني. دا اقول لك والله كان رايح عليها، تعرف شلون؟ اي بالله فهمني شلون، مو طلعت روحي. لان انا البنية اللي جادي انطيه ال scope، ارتاحت هسه ارتاحت، اقوم اروح احسن لي، ومو صوتك صوت اللي يجي يشكي لك همه، هي اخوه لو شي يسحب، اروح العب تقييم احسن لي. روح روح ان شاء الله الهاكات يشيلون.